السلام عليكم اخوان الطيبين، صبحكم الله بالخير، تحياتي وسلامي لكم من الشمال للجنوب. اخواني الطيبين، ان شاء الله الهواية طيبة وكلكم طيبين وعزاز ان شاء الله. اليوم الهواية طيبة بهاي العلاقات الاجتماعية والاخوة والمحبة بين كل ابناء البلد الواحد، وان شاء الله والخليج واخوان، عندنا اخوان هواية تعرفنا عليهم، هواية ناس طيبين. واجمل شيء بيها هي هاي التواصل يعني والمحبة. عندنا اصدقاء نزورهم، عندنا اصدقاء يزورونا، نتشرف بكل طيب يزورنا، والطيب نمشي له وين ما يكون. اليوم انا تشرفت بزيارة اخونا ابو عمار، ابو عمار من محافظة ديالى، خانقين، جناي من جنايتنا، جناية ديالى. ابو عمار تشرفنا اليوم بك. ونحن لنا الشرف عين ابو حسين، ورحم الله والديك وبارك الله بك على حسن الضيافة وما قصرت ويانا، وربي يحفظك وانت اخ عزيز ونتشرف بيك دائما، وانت استاذنا واخونا، واحنا جينا نزورك وشرفنا بيك انا اخوك ان شاء الله، وانت غني عن التعريف، وانت اخويا وانا اتشرف فيك. اي والله رحمه الله على والديك، كل خطوة وبارك الله بيك، وانا اشكرك الله اشكرك جدا من كل قلبي، شرفتنا ونورتنا. الله يسلمك ورحم الله والديك. اخواني الطيبين، على راسي الكل والجميع، من الشمال للجنوب، كل محافظاتنا العراقية وأخوتنا بالخليج، على راسي إخوان أعزاء وطيبين، والهواية طيبة بوجودكم، وفي أمان الله.